سمعت عن عفاريت البرق، من الظواهر الطبيعية النادرة اللي بتحصل فوق السحب الرعدية، وبيسموها عفاريت البرق أو العفاريت الحمراء. ودي حاجة مش كتير مننا بيشوفها، لأنها بتحصل على ارتفاع عالي جدا في الغلاف الجوي. الظاهرة دي عبارة عن تفريغ كهربائي ضخم بيحصل في الطبقات العالية من الغلاف الجوي، تحديدا فوق العواصف الرعدية. شكلها بيبقى غريب جدا ومميز، كأنها أعمدة طويلة من الضوء الأحمر اللي أحيانا بتتحول لأشكال زي الشجر أو الكشافات النارية. سبب اللون الأحمر ده فيه طبقة اسمها الميزوسفير، واللي فيها بيبقى الضغط الجوي قليل جدا، وده بيخلي التفريغ الكهربائي يظهر باللون ده بدل الأزرق أو الأبيض اللي احنا بنشوفه في البرق العادي. الظاهرة دي مش بتاخد وقت، بتظهر لثواني وبسرعة تختفي، وده اللي بيخليها صعبة الملاحظة. والعلماء زمان ما كانوش مصدقين انها موجودة، وفضلت تعتبر مجرد حكايات لحد ما بدأت تتصور في التمانينات باستخدام